لازم شوية عقل vraiment parce que on a dépassé les limites. كي تقرا الصحافة تسمع غير la corruption، l'arbitrage، la violence بزاف. Et quand ça vient des responsables، c'est grave. كي عاد responsable يقول لك باللي football تاعنا ما راهوش نظيف، football تاعنا راهو رايح للواد، c'est grave. وراه l'espoir رايحين تمدوه للشعب هذا. انا نظن باللي الناس كاين امورات، mais كمسؤول كي تهدر لازم مد الحلول. هاو ال problème هنا، فهمت؟ la critique سهله، اي انسان يجي يسب، يجي ي critiquer، mais يعطي لي الحل.